خرجتوا بحاجه في البستان؟ اسمع خليني انا نعمل يا عمر سفارة مو صعبة. Voilà, أنا اسمي حسام نقاش. حاليا je suis entrepreneur. Donc sinon je suis passionné بالديفلوبمون بيرسونيل ملي كان عمري 18 سنة. دونك لكم بعد علاش دخلت الدومين هذايا نتاع الديفلوبمون بيرسونيل. Sinon توا قاعد حاضر في un programme de formation اسمه جاكسيلير. دونك سي ان بروغرام دو فورماسيون ان ليني يحكي على الاكسبيريونس نتاعي في ال10 سنين اللي فاتوا كيفاش نجمت نحسن روحي بشويه. حبيت الناس الكل دونك فرحان انتم اليوم. باش نبداو باش نتعرفوا على بعضنا من الاول خاطر انا نعرفكم. شكون يعرفني ساعه قبل؟ انا من فيسبوك. شكون يعرفني؟ في بالي مش راك لا دونك باش نحسب الواحد اثنين ثلاثه والناس الكل تعيط بالاسم نتاعها. يعني فور اكزومبل انا اسمي حسام باش نحسب واحد اثنين ثلاثه ونعيط حسام. اوكي شكون فرحان باسمه؟ بقيلة بقيلة نعيط يعيط انت دونك سيدي واحد الناس كلها ازيد واحد اثنين ثلاثة. نحكي من بوين دو فيو لايف اكسبيرينس. اعتقد الانسان ينجم يتعلم بليزيور كونسيبت في الدنيا. تنجم تقرا برشا كتب، تنجم تفرج بليزيور سيميناري كونفيرونس، لكن اهم حاجه جو كونس سو لو بلان ديفلوبمون بيرسونيل حتى في تونس وني عندنا بتيت بروبليم تاع ليكزيكسيون. يعني نقراو برشا نعرفوا الكونسيبت الكل. باش نبارتاجي معاكم 3 بوان ان شاء الله جايين نتصور الناس تعرفهم ماهمش حاجه جديده، لكن نحب اهم حاجه هوني اليوم انه البوفوار نتاع ليكزيكسيون فقط. البوفوار انك تطبق المعلومات اللي تعرفهم. دونك في البروسيس دو ترانسفورماسيون لي زيموسيون نيجاتيف. دونك حاب نسالكم هوني ديجا واش معناها ايموسيون نيجاتيف هكا في اون دو مو هكا شنو كيس سا فو دير ايموسيون نيجاتيف اون جينيرال؟ شنو معناها؟ ديبرسيون اختصاص كذا. تفضل. فوالا شنو معناها؟ اللي خليتني مالاليس. سونتيمون خليك مالاليس كيما شنو؟ Angoisse. La peur. شنو واحد دي زيدي نيجاتيف دونك افكار سلبيه ماهيش مرتاح. شنو تفضل نبدا؟ نعم انكسيتي. فوالا فوالا. دونك لي زيموسيون نيجاتيف هو نتصور اول حاجه باش تتفاهم مع حاجه دونك سي نورمال. دونك لا في الحياه بصفه عامه ما فماش ديما حاجات بوزيتيف. دونك الحياه فيها كيما حق الشتاء وفيها الصيف ثم النهار وثم الليل. دونك لا في تطلع تهبط. سي نورمال باش تبدا عندنا دي زيموسيون نيجاتيف. وتعرف قيمه دي زيموسيون بوزيتيف كيما الكونفيونس ان سوا كيما الهابينس كيما تكون عندك حياه فرحه بها الا تتعدى ديبارتي صعب في حياتك ساعات وتعدى بتحس بلي زيموسيون هذوما كيما قلتوا انتوما الخوف لونغواس لونكسيتي دونك هذه اول حاجه. دونك سي نورمال. دونك اوني دي زيتر هيومان سي تو افي نورمال. هذاك علاش لو بوان الاولاني اللي باش نبارطاجي معاكم هو البوفوار داكسبتي لي شوز. دونك اغلبيه الناس حتى الناس اللي نعرفهم برشا من صحابي في اللي امبليكي برشا في الديفلوبمون بيرسونيل يقول لك ديما لازم تكون بوزيتيف ديما ياس ويكاند شنو. دونك سي بيان سي كول مي كيما قلت قبيله ماهوش ديما الكا. دونك ماهوش ديما الكا. ساعات لازم تعدى فترات صعيبه في حياتك، ساعات لازم تعيش ديبرسيون صعيبه شويه ولازم تاخذ منها الدرس. كل حاجه وراها درس. دونك il faut accepter. دونك لو بوان الاولاني il faut accepter. كي نقول اكسبتي نقول اكسبتي 100%. ما نقولش يعني نتقبل ذاتي 100%. هذيك ما عادش الاول ما دخلت الديفلوبمون بيرسونيل ديجا تبعت ابراهيم الفقيه. شكون يعرف ابراهيم الفقيه؟ فوالا. دونك سيتي هو الاولاني اللي تغرمت به في بحكايه تنميه المشاريع. ونذكر اكثر حاجه تعجبني فيه هو البوفوار تاع انه il accepte les choses. يعني يقول لك لازم تتقبل ذاتك كما هي، تتقبل روحك كما انت بلي زيموسيون اللي دونك تتقبل روحك كما انت و à 100%. دونك ثم اكزرسيس يسرح له في الحكايه هذه هو اللي هو الميديتاسيون. الميديتاسيون شكون عمل الميديتاسيون قبل؟ فوالا سي بيان يعطيكم الصحه. يعطيكم الصحه اليوم. ماشي روعه زيد شويه. دونك عمر اسكو تعمل ميديتاسيون بعد؟ اسكو تعمل
نوع. Voilà. Donc, méditation, déjà, أول ما تعرفت الميديتاسيون حتى تو pour le moment نكون صريح معاكم مش قاعد نطبق برشا في الكونسيبت اللي قبلت نطبق فيه 100%. وهذه حاجة قاعدة نعملها توا. من الميديتاسيون شنو تعرفت عليها؟ أول حاجة لاكسيتاسيون، خاطر كي تغمض عينيك وتتنفس سكي سور باش يجيوك دي زيدي، أول إيدي باش يجيوك دي زيدي نيجاتيف من الأول، باش يجيوك حاجات سببها المشاكل نتاعك شنو الحكاية هذيك الكل. ويقول لك في الميديتاسيون التكنيك الأولى أنك tu lâches prise وتتقبل الحكايه ما تعملش ريزيستونس. فوالا ما تقدرش تقول شبيه جاتني الفكره هذيك ولا شنو الحكايه هذيك شبيه جاتني توا، نو الفو انك تسيب روحك تخلي ليزيدي نيجاتيف ولا لونغواس ولا اذا كان صارت مشكله في الماضي نتاعك مقلقتك خليها تجي تقبلها تعيش اللحظه كلها لا تقاوي شويه ومن بعد بشويه بشويه الفور ميزور تاخذ وقتها تمشي على روحك. دونك هذا ليكزيرسيس تاع الميديتاسيون شنو ينجم يعمل. فوالا ثم اكزيرسيس واحد اخر عجبني برشا اللي هو الاكزيرسيس دو ميروار. شكون فيكم يعمل الاكزيرسيس دو ميروار؟ واو مزيان برشا. اول حاجه قلنا يفو اكسبتي البوفوار داكسيبتاسيون، خاطر ما نجمش تبدا معاك كوتي كوتشينغ ولا كوتي ديفلوبمون بيرسونيل اذا كان ما نبداوش على قاعده صحيحه. برشا عباد يقول لك يعني مشكل 50% من برشا عباد ما يقبلش جا المشكله من الاول، يرفضها، يرفض اللي هو تيميد ولا عنده انغواس ولا عنده قلق معين. لازم واحد يخدم مع روحه اكثر، لازم واحد جاني لو ريفلكس باش شفت ابراهيم الفقيه وتعرفت على برشا حاجات وعرفت كو الديفلوبمون بيرسونيل ثم يعني ثم امل وثم شونس كبيره اللي تتحسن. دونك سي با غراف اذا كان انا بون تربيت في ظروف معينه ولا تعديت بمراحل معينه ولا صارت لك حاجه في الماضي نتاعك هذاك الماضي تعدى على روحه اتس اوكي. توا تنجم بالتكنيك تاع الديفلوبمون بيرسونيل ومن بعد نشوف الجادولين والميديتاسيون تنجم تعمل ترانسفورماسيون، تنجم تعمل ترانسفورماسيون توتال. ابار سا دونك ثم ما عادش نحطوا كيما ما عادش نعرف توني روبنز. فوالا دونك توني روبنز سي ان ليدر في الديفلوبمون بيرسونيل في امريكا. قبل برشا كان جيم رون. شكون يعرف جيم رون؟ جيم رون هو يعتبر الاب الروحي تاع التنميه البشريه في السبعينات وكل شيء. اول سبيتش عمله عام 83 يحكيو على الكونسيبت هذوما الكل. دونك لي بوان كومان في لي ليدر هذوما انهم داوموا بعيد، انهم ديجا كان عندهم مشكله برشا بطاقتهم اون كومان ومن بعد خذاو البوان الثاني باش نحكي عليه هو البوفوار تاع الديسيزيون. جا نهار معين خذاو ديسيزيون وقالوا معيش السعاده نوصلك، دونك معيش السعاده نقعد حياتي كامله انغاسي ولا تيميد، نحب نعيش حياتي 100%، نحب نسافر، نحب نعمل حاجات نحب نعملها. دونك يجي نهار معين لازم تاخذ ديسيزيون، المهم باش تتعدى البوان الثاني. دونك سي بيان كو تو اكسبت الوضعيه نتاعك، يعطيك الصحه بارك الله فيك. ديجا نقولوا 50% من العلاج اللي كان نعتبروه علاج نجمو نعتبروه علاج. البارتي الاخرى هو البوفوار تاع ديسيزيون. دونك اذا كان ما اخترتش قرار واعي، قرار يعني كونسيون اللي انت تحب تغير حياتك واللي انت تحب تعمل شونجمون برسمي في حياتك، راهو ما نجمش يساعد شيء. تفضل مرحبا بك. تفضل. دونك الديسيزيون من الحاجات اللي تعلمتهم بيان سور سكو سور ما تعرفش كل شيء لوحدك. يعني نعتقد قريت برشا كتب سي فري، تفرجت برشا في السيمينار اون ليني، مي تعرفت على برشا عباد في الدومين هذايا، تعرفت على برشا عباد في الديفلوبمون بيرسونيل في تونس وحتى من برا سافرت وقاعد ديما نتعلم نحاول ديما نحسن روحي وتعلمت يعني الشونجمون حتى كي مع لي كوتش حكيت معاهم. يعني الكوتش نجم يعمل حتى شيء يعني فوالا الرول تاع الكوتش هو يعمل ديرابيل على دي كونسيبت. لازم تحسن روحك، لازم تحسن وضعيتك، راهو تنجم تتطور. ينجم يعمل لك موتيفاسيون نسميها موتيفاسيون قصيره شويه انترن، تنجم تتفرج في فيديو ولا تسمع سبيتش كيما اليوم تتاثر تقول واو اميزينغ نحب فريمون الحكايه هذه نحب نعملها كل شيء. لكن اذا كان ما يجيش من الداخل نتاعك ومن فريمون من الاعماق نتاعك ما تنجمش توصل للبعيد. دونك ولي ديسيزيون اعز ديسيزيون خذيتهم بصفه عامه في الاوقات الصعبه. يعني بالرسمي الديسيزيون اللي قلت نهار باش نبدل البارتي هذيا نتاع المشاكل اللي كانت تحطني سي نهار اللي طحت فيه برشا، نهار اللي طحت فيه ياسر، طحت لوطه بالكل. فوالا قلت حكايه فارغه كان باش نوصل هكا يعني حكايه فارغه. دونك قلت لازم ناخذ اكسيون ونبدل حياتي كاريمون فهمتني. ومن نهار هذاك الحمد لله سيتي اون ديسيزيون قويه كما قلت لكم جايه من بين كبير، جايه من وجاعه مانيش كنت هذاك مرتاح قلت تيان جو فير ان تروك. من نهار هذاك بديت نخدم على روحي كل يوم.
دونك الديسيزيون الحاجه الحلوه في الديسيزيون انك تنجم تاخذها تنجم يعني ربي عطانا مخ وعطانا عقل قوي برشا دو تيل فاسون تنجم في لحظه تاخذ ديسيزيون سي فاسيل دو بروندر اون ديسيزيون لكن تكون كونسيون كانك تاخذ ديسيزيون اليوم راهو عندك وقت معين للبارتي تاع الترانسفورماسيون اللي باش نحكيو فيها توا باش نحكيو في السير توا فهمني دونك هوني النهار اللي خديت فيه الديسيزيون تاعي قلت يلا جو بي شونجي الحكايه هذيا ما نجمش نحكي مع عبد معشنا في قهوه ولا في الشارع ولا مع لاشون جو بي شونجي الحكايه باش نبدل مع السعادي هذاك النهار اللي خديت فيه الديسيزيون ومن بعد مشيت نورك فوالا دونك شنو معنى الكورب هذه؟ الكورب هذه يعني في لحظه الديسيزيون تنجم تاخذ ديسيزيون اليوم انت بعد الكونفيرونس هذيا كان عندك مشكله في طاقتك ولا عندك ايموسيون نيجاتيف ولا انغواس ولا تيميد ولا جوستومون تحب تبدل السيتياسيون تاعك تنجم تكون في السيتياسيون فينانسيير ولا سيتياسيون اموروز ما نعرفش جو سي با دونك تحب تغير حاجه تنجم اليوم تاخذ ديسيزيون اتس اوكي تنجم في لحظه تاخذ ديسيزيون لكن هون البروسيس هذايا هو البروسيس دو ترانسفورماسيون انا نسميه حسب رايي الشخصي عندي شويه قواعد نتعامل فيها مع روحي هو الريغل تاع 1%. اش معنى الريغل تاع 1%؟ نحاول كل يوم نتحسن 1%. فوالا تو سامبلومون مانيش يعني جيني نتاع ديفلوبمون بيرسونيل ولا حاجه كبيره، نحاول كل يوم نتحسن 1%. واهم حاجه في ليزاكسيون هذوما انك تعمل نسميها تعمل شويه تعمل جو، لازم تعمل جو بالانجازات الصغيره هذه، تعمل ماذا شيء فرحان نعمل اكسيون صغيره فرحان، ما نقولش يا نجيني نعمل حاجه كبيره والا اليوم باش نمشي نعمل سبيتش قدام 500 بشر ما نجمش، مازال ما عنديش الكاباسيتي مونتال والقدره اللي باش نجم نوصل، داكوردو؟ دونك في الحكايه هذه في الحكايه هذه من بعد بشويه بشويه نتحسن بشويه بشويه، ومن بعد ندخل اكزرسيس تفضل اكزرسيس راك. دونك من بعد ندخل اكزرسيس بشويه بشويه اصعب شويه. باغ اكزومبل نتذكر البادي لانجويج نتاعك كان خايب ياسر، يعني تكون ديما يعني بون كنت هكا باش ديما قاعد هكا شويه مش مركز مع بالي كيفاش يعمل، فهمتني؟ بتيت ابتي فيك كو اذا كان تبدل الفيزيولوجي تاعك تنجم تبدل ليتا ديسبري تاعك. دونك اذا كان تبدل طريقه الوقفه تاعك والبوستور تاعك تنجم فيت في تبدل ليتا ديسبري تاعك، تنجم تاخذ ثقه من البوستور تاعك. من الحاجات اللي عملتهم زاده فيك انت اليوم. دونك فوالا لاباس عليا جو سو بيان جو سو كونفيون، نحاول ندز الماكسيموم مالغري داخليا مازال مش مصدق، يعني مالغري من داخل مازال نحس في روحي بون سي با فري مدخل الحكايه اللي شنو الحكايه تاع مي مالغري سا بتيت ابتي بالخدمه بالطون اللي تشوف فيه. دونك هذا وقت كبير ديجا، الترانسفورماسيون مش تصير في لحظه، لازم تاخذ وقت، كل شيء ياخذ وقت في الدنيا هذيا. دونك ما ثم حتى شيء يصير في لحظه معينه، سورتو في الكوتي بيرسونيل، كل شيء ياخذ وقت. دونك بشويه بشويه بديت واحد نتحسن، بديت نقوي في ليزيرسيس وبديت نمشي اكثر مع الحكايه. قلت يا اخي نطلعوا نجيبوا شويه، عندي شويه ثقه نجم نحسن روحي اكثر. سيتي ان انتروتيان بسيكولوجيك بريسك، يعني الانتروتيان تاعنا كله مع مانجر كبير معروف هندي معروف، هذايا الهندي هذايا دونك هو رابع سياسي في الهند ولا حاجه كيما هكا. دونك نذكر مليح سيتي ان انتروتيان كاسح على الاخر سور بلون بسيكولوجيك، يعني سيتي اي كونتاكت، سيتي البوستور فيزيولوجي نبره الصوت. دونك عملت فهمت معاه اتس اوكي قال انت ساي معانا امورك هانيه مرحبا بك، ما تكلمنا حتى كلمه كوتي تكنيك شنو بالخدمه ولا شنو باش نعمل ولا شنو. وهوني عرفت كو البروسيس هذا دونك اونفان يعني باش يجي نهار باش تربطوا الكندي، فهمت؟ فوالا جوست حاجه بون داخل في الاكسيون اللي هو فوالا اللي هو لازم كل يوم. بعد باش نعمل اكزرسيس مع عمر، اكزرسيس نتاع ترانسفورماسيون، المعلومات اللي عطيتهم اليوم الكونسيبت هذا باش نعيشوا حاجه براتيك. الاكزرسيس اللي باش نعملوا مره من بعد كذا كان باش نعملوا مره في الشهر ما عندنا حتى ايفي. دونك باش نعطي اكزرسيس اللي حكيت لكم عليه الاكسبيرونس عملت بريس كل يوم نعمل فيهم، فهمتني؟ بريس كل يوم شي بيريود معينه نسميها بيريود نتاع فوكس كبيره، يعني بيريود نقول تيان اليوم عندي مشكله هذيا الجمعه هذه باش نركز معاها. بابليك سبيكينغ ولا كونفيونس ان سوا ولا بوزيتيفيتي
ولا ميديتاسيون كي كنت تخدم نشد حاجه نشد الجمعه كامله ليزيرسيس نتاع الاي كونتاكت الجمعه كامله فوالا دونك نشد حتى لين صاي نحس روحي على 100% سي بون سي اوكي الحاجه دخلت فيا وصاي رجعت امورها واضحه دونك لازم كل يوم اذا كان توقف بيريود معينه براو بشويه بشويه باش ترجع الفوضى تطيح بيك وترجع للنيفو اللي كنت فيه دونك هذيك الحياه يعني الحياه ديما لازم ديما تاخذ اكسيون لازم ديما تقدم قدام النهار اللي باش تقدم راك كما تكون باش تخرج ما ثماش بيلول ماجيك باش تبدل لك حياتك ولا حاجه توصل كانت براسك في ديسيزيون تاع توصل اذا كان ما تحبش توصل اتس اوكي خاطرك في الدار تخرج تلفزه امور كاني ما تحبش يعني تعمل حاجه تعمل امباكت في حياه الناس وتعمل حاجه مختلفه وتعيش حياتك كايها الناس اتس اوكي اتس اب تو كما نقولوا اما اذا كنت تحب تعمل حاجه مختلفه وتحب فريمون كل واحد تخلي امباكت كبير في حياتك في حياه الناس انا برشا حاجات من التكنيك اللي عملتها مأثرة حتى في الفامي نتاعي وفي الكومبورتمون تاع العائله نتاعنا كل شيء دونك علاش لا؟ واي نوت؟ علاش لا ما تعملش امباكت ما تعملش حاجه بوزيتيف ونتصور الناس كلها عندنا احلام وعندنا دي اوبجيكتيف نحب نوصلوهم دونك لازم الواحد يخدم عليهم لازم يخدم عليهم الصباح اللي نتصور فوالا سي تو جو بونس هذا هو الاكسبيريونس اللي حبيت نحكي عليها دونك نلخص لي 3 بوان il faut accepter les choses deuxièmement il faut prendre une décision والديسيزيون لازم تكون قويه وتكون بيرسونيل حتى حد فوالا وحتى حد نجم يموتيفيك ولا يدزك حتى حد مهما يكون لازم انت تدز روحك بشويه بشويه وثالث حاجه تاخذ اكشن تاخذ اكسيون وتبدا بشويه بشويه تصبر على روحك ماهيش بستيل بيانات وضحى باش ترجع فريمون كونفيونس ان سوا وتصدم على عباد تحكي معاهم بشويه بشويه سي ان لون بروسيس اللي تعلمته من الاكسبيريونس نتاعي سي ان لون بروسيس على الاخر كيما الطبيعه فان كونت الطبيعه تمشي بشويه ما ثماش بيانات وضحى تطلع جزيره في وسط الاوسيان ولا حاجه سي ان تري لون بروسيس il faut respecter ça ça c'est normal واتمنى لكم التوفيق وان شاء الله نعمل معكم